تخيل طائرة بالجو بدون كهرباء وبها عدد كبير من الركاب، ويجب الهبوط في أقرب مكان، ولا يوجد مطار قريب، فقط طريق ثلجي في وسط الغابة. ورغم كل ذلك هبط كل الركاب بأمان، وكل الفضل بالهبوط السليم والآمن يعود إلى كأس من الماء. ما قصة تلك الرحلة؟ كيف تعرضت الطائرة لكل تلك الأعطال؟ وكيف نجا الركاب والطاقم بالاستعانة بكأس ماء؟ أسئلة وأخرى تجيب عنها الدقائق القادمة من فيديو هذا اليوم. ولكن قبل الخوض في التفاصيل ندعوكم مشاهدينا الكرام إلى الضغط على زر الإعجاب وزر الاشتراك، وكذلك تفعيل خاصية الجرس لتوصل كل ما هو مذهل شيق وغريب. لنتابع. تحديد رحلة رقم 516 بتاريخ 7 من شهر سبتمبر من سنة 2010 كرحلة منتظمة من أوديشيني في روسيا إلى العاصمة موسكو. وقد سبق أن استخدمت تلك الطائرة في الخدمة لمدة 30 سنة، ولم تتعرض أي واحد منها لحادثة ولو بسيطة، لهذا لم يكن لدى طاقم الطائرة أي شكوك حول كونها رحلة عادية ستمر في أحسن الظروف. صعد الركاب إلى الطائرة، ثم فحصت المضيفات بطاقات الصعود إلى الطائرة، فصار كل شيء على ما يرام، وانطلقت الطائرة بسلام، إلى أن لاحظ الطاقم أولى العلامات التي تنذر بوقوع المشاكل أثناء التحليق. بلدة صغيرة في أوسينسك بسبيريا، حيث بدأ في المعدات الإلكترونية تعمل بشكل غير طبيعي، ولكن الطيارين تجاهلوا الأمر، كما أهمل مراقبة الحركة الجوية المشكلة. كما أن قائد الطائرة يفيجني نيوسلوف قد أعلن للركاب بأن الطائرة ستمر باضطرابات طفيفة ولا يجب القلق لظروف، لذا صدق الركاب الطيار ولم يحدث أي ضجيج للطائرة. وبعد 8 دقائق من ذلك الإعلان انطفت الأضواء في المقصورة بالطائرة كلها، ولكن الركاب اعتقدوا أنها من الطيار لإراحتهم، ولكن في غضون دقائق وبشكل مفاجئ تعطلت كل الأجهزة الكهربائية على متن الطائرة، وبدون معدات أصبحت الطائرة في شلل نسبي، ولكنها كانت لا تزال قابلة للتشغيل، ولكن أنظمة الملاحة رفضت العمل، كما انقطع الراديو عن العمل، وفقدت مضخات نقل الوقود أيضا، وقد أدى ذلك إلى اعتماد الطيارين في التنقل على استخدام رؤيتهم فقط. والوقود المتبقي بالطائرة يمكن أن يبقيها في الجو لمدة 30 دقيقة أخرى فقط، لذا كان اتخاذ قرار فوري آنذاك أمرا حاسما، لأن الوقود لم يكن ليوصلهم إلى أقرب مطار. ولكن في تعطل اختفاء كل الأجهزة الإلكترونية كان إيجاد مكان ليتم الهبوط عليه أمرا أقرب إلى المستحيل، وكان على الطيارين استخدام كل خبراتهم للحفاظ على توازن الطائرة. فعندما حدث انقطاع الكهرباء كانت الطائرة بعيدة عن الأرض بحوالي 34,780 قدم، أي ما يعادل 10,600 متر، وكان يجب على الطيارين الهبوط قليلا لرؤية الأسفل في حال أرادوا القيام بهبوط اضطراري، ولكن أيضا لتشغيل المولد الإضافي الذي لا يمكن أن يعمل على ارتفاعات عالية وبدون أي وسيلة لمعرفة وتحديد الزاوية التي سيتم الهبوط عليها. فقد استخدموا خدعة قديمة وشبه منسية، كانت الخدعة التي تم اعتمادها كوبا من الماء ويوضع على لوحة التحكم بالتناوب، ويشاهد الطيارين الماء في الكأس لقياس زاوية الهبوط بميله. وهذا الحل بسيط ولكن عبقري، جعل من الممكن الانخفاض إلى 9,840 قدم، أي ما يعادل 3000 متر، وهو المستوى الذي مكن الطيارين أخيرا من محاولة التبديل والاعتماد مولد. ولسوء الحظ فشلت المحاولة، فلا توجد كهرباء، رغم ذلك لم يفقد الطاقم الأمل. مع أنهم تمكنوا من رؤية الأرض الآن، فبدأوا بالبحث عن مكان آمن للهبوط، كما قال الكابتن نوسولوف لاحقا في مقابلة له: لقد كنا محظوظين عندما رأينا شريط إنزال بالقرب من بلدتي إذما، كان مطارا قديما تم التخلي عنه وإغلاقه منذ فترة طويلة، كما وتم منع أي طائرة من النزول به باستثناء طائرات الهليكوبتر. لا يوجد بذلك المطار راديو ولا مراقبة للحركة الجوية، لم يبقى هناك شيء، بل بقى شيئا واحدا فقط: مشرف المطار المسمى سوتنيكوف. ما حدث خلال دقائق القادمة يمكن وصفه بالمعجزة، فعلى الرغم من أن الحكومة قد تخلت عن المطار، إلا أن سوتنيكوف مشرف المطار حافظ على المدرج في حالة جيدة لسنوات، فكان دائما ما ينظفه بعد سقوط الثلوج، وكذلك يقوم بإزالة القمامة، وحتى أنه أعاد رسم المدرج عندما تلاشى.
كان ذلك ما صدم أو أدهش الطيارين، لأنهم لم يتوقعوا أن يكون هناك مطار بالقرب منهم، لأن هذا المطار لم يعد موجودا على الخريطة مطلقا. وبعد صدور قرار إغلاقه كان طول مدرجة 4347 قدما طولا، وهو ما يعادل 2325 مترا، بينما تحتاج الطائرة إلى 6560 قدم، أي ما يعادل 2000 متر للهبوط بأمان. أضاف إلى ذلك السرعة التي كانت تسير بها الطائرة والغير متحكم بها، لهذا كانت كل الظروف معاكسة لطاقم الطائرة، ولكن الآن أمامهم فرصة أحسن من الهبوط في الغابة. حاول الطيارين إنزال الطائرة 3 مرات لقياس الوقت المناسب للهبوط، وكما أنه وقبل الهبوط تم نقل جميع الركاب وطاقم الطائرة إلى مقدمتها لكي يكونوا جاهزين لحالة الإخلاء الاضطرارية، ورغم ذلك لم يصدر الرعب بين الركاب، وهذا ما جعل طاقم الطائرة يبقى في حالة هدوء بعيدة عن الارتباك. وأخيرا التزم الطيارين وتمكنوا من إنزال الطائرة بالمدرج، كما وأنه بفضل الاحتكاك كانت المعدات تشتغل، ولكنها لم تساعد الطائرة على التوقف قبل أن ينتهي المدرج، فاستمرت الطائرة بالسير على المدرج إلى أن اصطدمت بالغابة، وخرجت من المدرج وصارت في الغابة بقرابة 520 قدما، أي ما يعادل 160 مترا، ثم توقفت بالكامل، حيث استطاعت الأشجار تقليل سرعة الطائرة وإيقافها. وفي الحال تم الشروع في الإخلاء، وبدأ الركاب في النزول، حيث تمكن 72 راكبا بالإضافة إلى طاقم الطائرة المكون من 9 أشخاص بالنزول بأمان تام، ولم يصب أي واحد منهم بأي جرح ولو حتى صغير. على الرغم من تلك الصعاب، وعلى الرغم من عدم اشتغال أي من الأنظمة الكهربائية، وعدم وجود مدرج مناسب للهبوط، واستمرار سرعة الطائرة في الهبوط، كما لا توجد أي وسيلة للتواصل مع أي شخص وتبليغه على أن الطائرة تمر بحالة طارئة، فعلى الرغم من ذلك استطاع الطيارون الهبوط بسلام وإنقاذ كل الأرواح. بعد الهبوط تم نقل الركاب وطاقم الطائرة في طائرة الهليكوبتر إلى مدينة أختا القريبة، حيث أكمل الرحلة على طائرة أخرى إلى مدينة موسكو، في حين قررت عائلة واحدة من بين كل الركاب عدم المخاطرة مجددا، وقامت باستقلال القطار. وفي الأخير قام جميع ركاب الطائرة بالتوقيع على رسالة جماعية وجهت إلى الحكومة من أجل منح ميداليات الشجاعة لطاقم الطائرة، وذلك تكريما واعترافا بما قدمه طاقم الطائرة إذا كل الركاب. وبعد شهر من وقوع الحادث أصبح نوفوسيلوف ومساعديه أندري ليمانوف أبطال الاتحاد الروسي، بينما تلقى باقي الطاقم الشكر والامتنان على ما فعلوه. ولا يمكننا أن ننسى البطل الأخير الذي لولاه لما استطاعت الطائرة الهبوط على الإطلاق، وهو مشرف المطار، والذي بدوره تم تكريمه سنة 2012. ولكن ماذا حل بالطائرة؟ فقد قررت الحكومة تفكيكها، لأنها كانت مقتنعة حتى وإن تم إصلاحها فلن يتم السماح لها بالطيران مجددا تفاديا للوقوع في مشاكل أكبر. ولكن في وقت لاحق تقرر إنقاذ الطائرة، وهذا ما حدث بالفعل. في مارس سنة 2011 تم الانتهاء من الإصلاحات من طرف طاقم الشركة، التي تمكنت من نقلها إلى محطة أخرى حيث يمكن إصلاحها بالكامل. الانتهاء واصلت الطائرة مهامها في الطيران لمدة 7 سنوات أخرى، وحصلت على لقب إزما. وفي شهر سبتمبر من سنة 2018 طارت للمرة الأخيرة، كما أن جزءا من طاقمها القديم من العام 2010 كان على متنها حينها: لا تودع عالم الطيران بعد 30 سنة من الخدمة. مشاهدينا الكرام، لقد وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد، ودمتم سالمين.